صباح الخير. بوسة بوسة. ال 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 ولد ولد. صباح الخير. هات بوسة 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 بوسة. هات بوسة. هي هلا هلا. تقول للكوكو تعال. نبغى نعود انه يجلس على الكتف، يتعود من يوم صغير على فكرة. تعال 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 تعال، سلم عليهم سلم عليهم. لا لا يا خبل. قال الله هذا الراس يا قبيح، يديك النمام. ما بصاحي، باقي صغير، تعرفون الطيش الصغار مشكلة. طيب الله يسعد مساكم، كيفكم؟ ان شاء الله بخير. امس نزلت صورة لي وانا صغير، يعني تقريبا عمري سنتين. ما شاء الله تبارك الله عليكم، يعني ما بقيتوا شيء، والله ما بقيتوا شيء. تقريبا جميع الذبات جات على مشاري. يرحم لي امك، لا لا تكفى. عرفتوا باقي صغير و انتبه منه يا كوكو، ترى يعض والله. طلع حفلة ذا الصغير، ما هو بهين. بوريكم ان سمسم اللوري علم الحركات والنططة. شوف والله علمه، صار يمشي كذا بالطريقة ذي. المشكلة اذا جيت اعطيته اذني، انا اعطيك اذني، اذا جيت اعطيته اصبعي ما يعضه. شوفوا عادي، ما عنده مشكلة. شوفوا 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 كيف يمشي، والله ذاك علمه على لا لا تعال تعال تعال، اوريكم الخبل هذا. شوف على طول على طول. ان شاء الله بالله. تعال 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 تعال، معلش معلش، يلا تعال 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 بسرعة. شوف شو النططة. ما شاء الله ما شاء الله. أنا وصلت لكم، أوكي أروح مرض نفسي، نسأل الله السلامة. ايش فيك؟ جالس اعلمهم انك مريض نفسي، مريض. ايش تبغى؟ ما ابغى اطلع ذا الحين، ما ابغى اطلع، شوي وبطلع، ايش عليك انت؟ والله لحست يا عيال من جد. اقول لك هي هي هي، انت بسم الله علينا انت. انت بسم الله علينا. تكلم. اقول اي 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 اي، لا تخوفني يا ورع، والله جد لا تخوفني. ها. يلا ما ابغى اتروش. روح يا كوكو. روح. خلاص بروح، والله اني بروح، يلا مع السلامة.